السلام البنات، كما هو وعدتكم هذه هي الفيديو ديال القريشلات اولا الفقيقصات المالحين. فوالا هذا هو الشكل ديالهم. هذا اللي بارطاجيت معكم خلاص الفقاس الحلو اللي جاب اللوز والزبيب، كيجي رائع. هنايا هذا بالثومه، منسم بالثومه، منسم بالزعتر والموطارد، وهذا خلاص حار بالهريسه تحميره، كيجي رائع. كما كتشوفوا الشكل ديالهم اصلا كيجي رائع. هادو بثلاثه كيتخدموا بعجين واحد، الوغ اقتصادي وبيان سور ساهل ماهل. خليكم معايا باش تشوفوا طريقه التحضير كيفاش نحصلوا على هاد الشكيلات بثلاثه. البنات باش نحضروا هاد الفقاس المقادير سهله. اول حاجه هي الدقيق هنا درت واحد 700 غرام تقريبا. غادي نحتاجوا الهريسه باش نديروا الشكل اللي حار، التحميره باش غادي نلونوها بيان سور، نحتاجوا الخرقوم، غنحتاجوا الملح، نحتاجوا الابزار، الموطارد، الخل، الثومه بودر، ثومه هكايا دامات متواجده في الاسواق. هذه الا ما تواجدتش عندكم تقدروا تبدلوها بثومه فخي. غادي نحتاجوا كذلك خماره، 3 الفرماجات، بيضه والزبده صافي، والماء باش من بعد غادي نجمعوا الخليط. هاد المقادير دابا نخليهم لكم في صندوق الوصف ونبداو بسم الله. ما عرفتش واش قلت لكم الزيت ولا لا، المهم هنايا تقريبا واحد نص كاس زايد شويه ديال الزيت مخلطه ما بين الروميه والبلديه. اذا نبداو البنات بسم الله. اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نوضع واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، ما يعادل 50 غرام. ما درتش الزبده اكثر حيت مولفه كنديرو غير بالزبده، دابا درت بالزبده والزيت، الوغ 50 غرام بركه ديال الزبده. ثم غادي نضيف ليها الزيت، من بعد غادي نضيف الفرماج. بغينا نخدموا هاد سمحوا لي نسيت نشارج المصدر. قلت لكم بغينا نخدموا هاد المقادير اللي كتكون بحال هكا مطلوقه، نطلقوها مزيان، عاد من بعد نضيفوا لنا الواشف. بسم الله. نطلقوا هاد المقادير هادو حتى يوليو لنا بحال شي طوماط. قلت لكم كنخدموا هاد المقادير هادو بحال هكا، كنطلقوهم بيدينا. فوالا غادي نزيد دابا البيض، بيضه وحده، من بعد غادي نضيف دابا الملحه. هادو سميتهم مملحات، الوغ خصهم يجيو مالحين، خاصنا نضيفو الملحه بزايد. انا تقريبا غادي ندير واحد 2 معالق صغار ديال الملحه. غادي نضيف كذلك واحد المعلقه صغيره ديال الابزار، هذا اللي بقى هكايا مكور راه هو هي الفرماج ماشي الزبده. الزبده هي راه طلقناها مع الزيت، الوغ ماشي مشكل. المهم اننا خدمناها هكايا شويه قبل. دابا غادي نضيف واحد المعلقه ديال الموطارد، معلقه صغيره بيان سور. انا كيعجبني الموطارد في المملحات، كيجي زوين في هذا الفقاس المالح،
كيجي زوين. ملي كتبداو تخلطوا هاد المقادير هادو الاولى كتبداو تحسوا بديك الريحه ديال الفقاس كتشموها قبل ما تبداو تعجنوه. غادي نضيف واحد المعلقه ديال الخل اللي متواجد عندكم، سواء الخل الابيض ولا الخل ديال الدور ديالو انه كيهشش لينا الكاطو ديالنا او الفقاس ديالنا. فوالا دابا لا باز هي خدمناها. غادي نبدا نضيف الطحين والخماره شويه بشويه. الخماره غادي نضيفها على الدقيق، ثم غادي نضيفهم على المزيج ديالي. فوالا الوغ دابا غادي نبدا نضيف الدقيق ديالي اللي درت مع الخميره شويه بشويه ونجمع عيني ميزاني، حيت كل مره على حسب النوع ديال الدقيق كل مره وشحال كيكفينا ديال الدقيق. نخدمو بهذه الطريقه. كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين الدقيق اللي ما كيشربش. انا هنا كي قلت لكم راني عبرت 700 غرام، وانا نولي ناكد معكم المعلومه. بالنسبه لهاد العبار هذا راه غادي نخرج منه 3 ديال الشكيلات. الصراحه هاد الفقاس هذا راه معروف، ماشي شي حاجه جديده، راه متواجد، كلشي كيعرفو، كلشي كيعرف يديرو. انا بغيت نشارك معكم اسهل الطرق، ما كاينين الطرق بزاف وهذه اسهلهم. انا غادي دابا نجيب الطحين ونجمع بالماء العجينه ديالي. كنضيف دابا الماء بشويه بشويه باش نجمع العجين. بيان سور يمكنلكم تذوقوا العجين من الملحه الا بغيتو تزيدوا الملحه، بغيتو يكون مالح اكثر. انا بالنسبه ليا جاوني 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره ديال الملحه كافي مع الفرماج مع المنطاد اللي درنا، كذلك الخل. بالنسبه للعجين ديالهم ما خصوش يكون قاصح وما خصوش يكون جاري، خصو يكون رطب. انا غادي نكمل بحال هكا حتى نجمع العجين ديالي ونرجع معكم. فوالا البنات، ها العجينه ديالنا كيفاش كتجي بحال هكا، يعني ملي كتقطعيها كتحس بها كتحربل لك ورطبه. صافي هنا غادي نحبس. الا لاحظتوا راه زدت شويه ديال الطحين حيت كانت كتلصق ليا. المهم انا نبدل هاد القصريه ونرجع معكم. الوغ كما كتشوفوا البنات هذه هي العجينه ديالي، حيدتها من القصريه باش تبان لكم كيفاش جات. دابا الشكل ديالها كتجي ماشي قاصحه وماشي رطبه. ها نتوما راه ما خصهاش تجي جاريه، زعما تجي رطبه، ما تجيش قاصحه وما تجيش جاريه. يعني كي قلت لكم تحيدوا هكا واحد الطرف ديالها وتحربلوه وتشوفوا لا تيكستور ديالها كي دايره. فوالا الوغ هنا غادي نقسم العجين ديالي على 3 ديال القسمات، يحاولوا يكونوا قد ماشي مشكل الا جاك شكل اكثر من شكل، مي المهم حنا نحاولوا نقسموهم هكا. تقدروا كاع تعبروهم بالميزان الا بغيتيو، وكل شكل غادي نسموه بوحدو. انا غنحاول نعبرهم هكا حداكم باش نحملوا الشك. الوغ هذه فيها 460 330 330، يعني هذه نقص منها شويه. فوالا هكا هما ولاو ليا عبار واحد.
الوغ بالنسبه للشكل الاول هو هذا. انا درت شويه ديال الطحين على سطح العمل ديالي، غادي ندير له بحال هكا كما كتشوفوا. بلاتي نقرب لكم، يعني بحال غادي تحاولوا تربزوا مزيان هذيك لاباط باش غادي نديرو فيها دابا التنسيمه الاولى. التنسيمه اللي غتجي فيها المذاق ديال الثوم. غادي ندير هكا الطمه ديال الثومه، الحراره يا البنات، الحراره الصراحه ماشي ديال هذا الشيء. الحراره الواحد ما كيبغي لا يطيب لا يدير والو. المهم نديرو ما تقدرش يجيو هكا العواشر وما دير والو. غنزيد الثومه بودغ تقريبا واحد المعلقه صغيره حمراء، وغادي نزيد شويه د لاموطارد صافي. شويه د لاموطارد غادي نحاول ندخل هادشي مزيان في العجين ديالي بهاد الطريقه بسبعاتنا بحال هكا ندخلوها. بعد كنجمعوها بحال هكا ونخدموها حتى تحسوا بان ديك القوام اللي زدتوه اولا ديك التعطيره اللي درتو ليها دخلات فيها، ماشي مجموعه هي في بلاصه واحده. سي نورمال ان غادي في الاولى تجمع في بلاصه واحده، مي ابخي ملي كتخدم مزيان راه كتولي فيه كامل. فوالا وديما نديرو شويه ديال الطحين الا حسينا بالعجينه تلصق لينا في سطح العمل صافي. بهكا احنا نسمنا هاد العجينه هادي ديالنا هاد الكويره. ندوزو للشكل الثاني. الوغ بالنسبه للشكل الثاني بنفس الطريقه نجمو بحال هكا نسطحو ديك العجين ديالنا ما امكن، ونجيبو الزعتر شويه د الفرماج. المهم انا درت هذا الفرماج عندي غابي، جو بونس على موتزاريلا واقيلا، وغادي نزيد معاه الزعتر محكوك، وغادي ندير شويه ديال الخرقوم باش يعطيني واحد لا كولور اللي بغيت انا. رغيفه هذه ولات ماشي فقاس فيكم. فوالا وبنفس الطريقه كما خدمنا مع الاخرى نحاولوا ندخلوا هذاك المكونات في العجين كامل. نعلكوه مزيان بحال هكا ياخذ لينا ديك اللوين الصفر ديال الخرقوم، وكذلك دخل فيه الزعتر والفرماج. ديما البنات يكون حداكم شويه ديال الطحين هكا الشوف باش ما تعذبكمش العجينه. شفتوا علاش العجينه كنبغيها تكون رطبه في الاول، من بعد هكا او فيغ ميزور غنبقاو نزيدوا لها الدقيق. عاد ديك الساعات تخلينا العبار ديال الطحين هو هذاك، والطحين هذاك العبار الاول، وعاد من بعد او فيغ ميزور كتبقاو تزيدوا مع هاد الخدمه هادي. شفتوا هو بدا كيتلون لينا حتى الزعتر ولينا كنحسوا به دخل في العجينه. نزيد شويه ديال الدقيق هنا قدايا. انا راه ما كنحاول ما ندوش اللقطات، راه يمكن لي نسرع الفيديو وندوز اللقطات، مي
كما انا الصراحه ملي كنت كنشوف شي فيديوهات شي حد كنقول ولا ما وراونيش كيفاش مثلا نجمعوا العجينه، ها هي تلصقات لي شنو ندير ليها ولا شي حاجه. الوغ هنا كنوريكم انا كلشي اون ديتاي كيفاش بديتها حتى جمعتها. ها هو الشكل الثاني دابا جاهز عندنا. ندوزو الشكل الثالث. الوغ الشكل الثالث وهو الشكل المفضل عندي صراحه، انا كيعجبني في هذا الفقاقس، كيعجبني سورتو الحار والحلو اللي بارطاجيت معكم في الفيديو اللي قبل. صافي. الوغ هذا باش غادي نسموه بيان سور بالهريسه، كي ديال الحار ديال الهريسه. المهم على حسب الهريسه اللي عندكم، واش حاره ولا ما حراش. غادي ندير تحميره. المهم الهريسه انا درت تقريبا واحد المعلقه كبيره حتى المعلقه ونص. غادي ندير تحميره باش تعطي اللون. فوالا نحاولوا هكا ونخدموها بنفس الطريقه اللي خدمنا بها. هي ديال الهريسه كتكون شويه صعيبه على لي زاغوم الاخرين. علاش؟ حيت الهريسه ماويه يعني كتطلق الماء. الوغ العجينه كتبقى تبان لكم بحال هكا، ما تخلعوش عادي. غادي تجيبوا كي قلنا شويه ديال الدقيق بحال هكا، وغادي تعاونوا به في الخدمه. مزيان. ماشي مشكل، غادي تعذبكم شويه في الاول، من بعد تبدا تجمع راسها، ما تقلقوش معاها. انا كي قلت لكم ما كنحاول ما نحيد حتى شي مقطع باش يبان لكم الحقيقه كيفاش كنتقاتلوا معاها باش تطلع لينا تسالي مزيانه. فوالا دابا غادي نزيد شويه الدقيق حيت جاتني كتلصق. نشوف رشيت الدقيق بارطو، شوف عيني ميزاني. داكشي باش هاد العجينه هادي ما كنديرهاش في العجانه حيت ما كتعرفش القياس. خصك تخدم بيديك الصراحه باش كيبان لك القياس ديالك. فوالا ها هي الي بريت. دابا غادي نمشي نغسل يديا ونحط هاد لي 3 باغ ونرجع معكم. هنا رجعت البنات بعد ما غسلت يديا، مسحت سطح العمل ديالي، وجيت كي كنقولوا نشوفوا هاد 3 تشكيلات ديالنا. هما هذا الحار هكا كيجي في هذا اللون، انا تقريبا جبتهم بحال ديال الزنقه. واحد كيكون بحال هكا احمر حتى الاورانج حتى الاحمر، وواحد كيكون بحال هكا صفر حتى الخضر، وواحد كيكون بيض. علاش ما بغيتش نستعمل الملونات الصراحه، راكم عارفين ماشي صحيين، كنحاولوا ما امكن نتجنبوهم ونديروا هكا العطريه ديالنا طبيعيه ناتوريل. نبداو دابا باش نحربلو كل شكيل ونشوفوا طريقه الخدمه ديالو. الوغ البنات دابا غادي نخلي العجين ديالي يرتاح. درت ليه هكا واحد البلاستيك عدائي، غادي نخليه يرتاح واحد ربع ساعه اصلا دابا راه الصهد، ونرجع باش ديك الساعات نحرب لهم حريبلات ونوريكم الرق اللي كندير. بعد ما العجين ديالي ها هو ارتاح، دابا خبطت بحال دابا هذا العجين اللي فيه الثومه وقطعته بحال هكا على شكل حرابل شويه غلاط باش يرتاح بحال هكا ويجيني ساهل في التطليق ديالو. غادي ندير نفس العمليه لهاد النوع هذا، لهاد التنكيه هذه ديال الزعتر كذلك ديال الهريسه، ونرجع معكم. دابا ناخذ هاد الحريبلات ونطلقهم غير بشويه للرق اللي بغيت انا. بيان سور كيبقى على حساب كل واحد شنو كيبغي، كاين اللي كيبغي فقاس رقيق، كاين اللي كيبغيه موين.
المهم حربلوه حتى تحسوا براسكم وصلتوا لديك الرق اللي نتوما باغيين. بيان سور الطول على حساب اللاطه ديالكم، يعني هذا الحربول هذا نخدموه على حساب اللاطه اللي غتدخل الفران. انا الفران غادي نسخنو من الفوق والتحت على واحد درجه الحراره ديال 180، وغادي ندير لاطه ندير فيها بابي كويسون بيان سور، ونحط فيها هكا الحريبلاس ديالي، حيت عندي لاطه صغيره فران صغير ديال الضو ماشي فران ديال البوطه. الفران ديال البوطه كتكون لاطه ديالو كبيره، لو تقدر دير الحربول طويل. غادي نوريكم صافي. كنبقى نطلق بحال هكا حتى نوصل للرق اللي انا باغا. انا كيعجبوني الرقاق الصراحه، متنساوش انه فيهم الخميره. بغيت نفخو لينا شويه، كنخدمو هكا بصبيعاتنا وبالكف ديال اليد. فوالا غادي نولي دابا اللاطه ديالي ندوز الملح هذا ثاني بنفس الطريقه. كي لاحظتوا راه ما كيتلصقش حيت مختوم مزيان. لا بقات مختومه مزيان صافي. خدات الطحين اللي كافيها ارتاحت. دابا ما درت لا طحين لا والو. قبيله كي شفتوا راه كنت درت الطحين مي دابا ما درتوش. عرفتي الريحه ديال الثومه عاطيه كتحمق يا البنات يا البنات واش هيتكم. ولكن شوفوا زعموا ونوضو دابا صايبوا هادشي كلشي متولد في الدار الحمد لله. الواحد راه ما كيخفاش هادشي من الدار، حتى الحاجه اللي ما كايناش نحضروها ونوضو نصايبوا قريشات هكا لوليداتنا ولا لدارك ولا لوالديك ولا لراسك. شي مرات راه كتمشي تشري هادشي ولكن ما كيعجبكش. انا بعدا هذا الفقاص الحار مالح اون جينيرال كنمشي نشريه ماشي متواجد كاين، مي ما كيقنعنيش بحال ملي كنصايبو. كتصايبي الحاجه كتكون حسن من الزنقه. ملي تحطوهم في اللاطه حاولوا تخليو بيناتهم شويه د لاسباس. دابا نوريكم، انا نسالي نوريكم باش نطوي الكاميرا الجهه الاخرى. انا غادي نكمل بحال هكا باش ما نشدكمش معايا. نحرب لهذا الشكل هذا اللي غيدخل دابا الفران ديال الثومه، ونرجع معكم باش نشوفوا ليطاب سويفونت. حربلتهم بحال هكا يا رقاق، ودابا دخلتهم الفران اللي ديجا سخون واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق باش يشدوا راسهم. ومن بعد نخرجهم ونحطهم على منديل شويه اوميد شويه فازك، وباش من بعد نقطعوهم ونرجعوا يطيبوا بيان سور. انا غادي ناخذ الحلابل ديالي كي قلت لكم بعد ما خرجتهم من الفران، خليتهم شويه ارتاحوا فوق ديك الزيف اللي اوميد شويه. دابا كنجيب واحد الموس اللي يكون شويه ماضي، وغادي نبدا نقطعهم بهذه الطريقه، طريقه مايده بيان سور. هادو هي الجناب نحاول نقطعهم. انا ناخذ هي جوج حيت بان لي هاد الموس غاديش يشد ليا 3. فوالا بهذه الطريقه. وانا غادا بغيتو ديروهم رقاق يمكن لكم ديروهم رقاق، بغيتو ديروهم غلاظ يمكن لكم ديروهم غلاظ. بالنسبه اللي عندهم الكويتور يقدروا يخدموا بالكويتور حتى هو يخدم مزيان. هذا انا نكمل بحال هكا حتى نكمل لا كونتيتي كامله هاد اللي عندي. هذا وجد ليا دابا الشكل الاول. الشكل الثاني راه هو في الفران، الثالث من بعد ندخلو، وعاد من بعد غادي نحمر الفقيقسات هكذا بعد ما تقطعوا. كنظن الصوره راه واضحه عندكم. فوالا نزوم لكم شويه باش يبان لكم.
ملي كنطيبوهم هاد نص طيبه الاولانيه فهما كيشدوا راسهم وكيسهل علينا القطع ديالهم. هذا هو الهدف من ديك نص طيبه. هذا استوس ديال ناس الباتيسري وداكشي، فهكا كيديروا باش حتى الشكل كيجيك مقاد. رغم كتكون باقا عجينه الفقيقسات ما كيجيوش بحال هكا مقادين. هانتوما فوالا البنات، هنا قطعت درت الفقاس اللي فيه الزعتر، درتو على هذا الشكل هذا، وغادي نديرو في اللاطه ديال الفران. ستفو بهذه الطريقه باش يدخل يتحمر. فوالا البنات، هانتوما الفقيقس ديالنا كنبداو نحمروه شويه بشويه، يعني كنقصوا له العافيه. الصراحه هو كيشد الوقت في الطياب، ولكن ماشي مشكل باش يجينا مقرمش. وكنشوفوا الحبيبات اللي كنحسوا بهم طابوا وتقرمشوا كنحيدوهم بهذا الشكل هذا. ومن راني درت اللاطه الثانيه، ها هي كاينه الفوق، والثالثه باش نحيد هذه غادي نديرها صافي. غنبقى بحال هكا حتى نحيد كاع الفقاس ديالي اللي حسيت بيه تكرمل وطاب. نفس الشيء هو الشكل الثاني حتى هو. فوالا لي في، ها هو الفقاس دابا بعد ما وجد. هذا اللي درناه بالثومه، ندوق لكم تشوفوا زعما كي جا. سميتو كروستيون، كيبقى في هذا اللون هذا اللي هو بيض ولا مذهب، مي طايب وكروستيون كيجي رائع. مذاق البنات كيحمق. هنايا ديال الزعتر اللي درنا مع شويه د لامونطارد حتى هو ندوقو لكم. رائع رائع. هذا ديال الزعتر حتى هو. وهذا الفقاس الحار، هذا هو اللي عزيز عليا انا. هذا الشكل ديالو كي جا. شي حبيبات هنايا تحقوا ليا شويه، جوج حبات نحيدوهم. شفتوا هذا هو الشكل ديالو، كذلك المذاق ديالو بنين. انا ناخذ وحده ندوقوها. وحوار حار الصراحه. فوالا هادو هما الاشكال بثلاثه. تبارك الله، راه هذيك الكونسيتي اللي درت راه عطات. فوالا دابا حتى غدا ان شاء الله نبارطاجي معكم الطبيله ديالي ديال عاشوراء. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تحيدوا العجز وخاص هاد الصراحه الفران كرفسني اليوم. مي يستاهلوا ملي كتذوقوهم وكتحطوهم هكا في الطبيله لوليداتكم لعائلتكم وكتشوفوا انهم فرحانين بهم، كتنساو ديك التماره. حار الصراحه. فوالا نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وبيان سور الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش لايك، اشتركوا في القناه وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم. اي فوالا هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال القريشلات اللي حضرت العاشوراء واللي بارطاجيت معكم اليوم. كنتمناو يعجبوكم. هذا الفقاس الحلو اللي بارطاجيت معكم في الفيديو اللي قبل من هذا. هادو هما القريشلات بثلاثه اللي درناهم بعجينه وحده ونسمناهم. هذا بالثومه، هذا بالزعتر والمونطارد، وهذا الحار بالهريسه والتحميره. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. بيان سور كي قلت لكم قبيله لايك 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 وبارطاجيوه مع الحباب والصحاب. الا جربتوه وكان عندكم انستغرام دخلوا عندي الانستغرام ديالي وطاقيوني باش نشوف كي جاكم والراي ديالكم فيه.